السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أيامكم. رجعنا لكم اليوم بشرح أداة حلبتك آخر إصدار 1.1. رح نشرح الأداة خطوة بخطوة، طريقة التنصيب مع رابط تحميل الأداة في الوصف. كاسة شاي ومنقول يا الله. أول شيء نحن طبعا بنتشكر فريق حلبتك على هذا الإنجاز الرائع، الله يجزيهم خير ويجعلها في ميزان أعمالهم. من حقهم علينا إنه نحن نشرح هاي الأداة. نحن بنشوف أدوات كتير بتكون أجنبية أو لأخواتنا بالوطن العربي، ولكن إنه حق علينا إنه نحن نشرح هاي الأداة لأنه هي فعلا أداة جدا جدا مفيدة. بعد التنصيب رح يطلب منك تسجيل الدخول. هون لازم تكون أونلاين، ورح يطلب منك تفعيل كاسر البروكسي اللي هو VPN. فتح معنا البرنامج، بنروح على قائمة سامسونج، بنختار مين اللوحة العمومية، فبنشوف ADB مود اللي هي وضعية الاندرويد ديفلوبر بريدج، جسر تطوير الاندرويد، او بمعنى اخر اللي هي وضعية تصحيح USB. تصحيح USB عادة نحن بناخده من خيارات المطور. حضرتك لما بتنزل على لائحة الضبط في عندي شيء اسمه حول الجهاز او حول الهاتف، فعادة بتكون فوق او تحته خيارات مطور. في حال ما كانت موجودة خيارات المطور فنحن بنروح على حول الجهاز، بنختار معلومات حول البرنامج، نضغط عليها فبيطلع لي رقم الإصدار. أضغط على رقم الإصدار 7 مرات فرح يعطيك تفعيل وضع المطور. نرجع للائحة الضبط فمنلاقي فوق حول الهاتف أو تحته خيارات المطور. نضغط على خيارات المطور فبنختار تصحيح USB ومنفعله. في هاي الوضعية بتكون حضرتك مفعل وضعية ADB مود. أول خيار أنا عندي إياه هو Read Information. Read Info اللي هي قراءة معلومات الهاتف. Reset FRB ADB، أو في عندي خيار تاني FRB ADB. هذا الخيار نحن عادة ممكن أنت تتخطى حساب جوجل بوضعية ADB. بالأجهزة كان المتعارف إنه نحن ننزل ملف الكومبينيشن يلي فيه ملف الإثبوت فيتم تصحيح USB. ملف الكومبينيشن طبعا هو الفلاش الخامية يلي ما بيكون فيه عادة برامج، فنحن بندخل لجوجل، نختار موديل الجهاز مع الإصدار مع الحماية، وبنطلب ملف الكومبينيشن. أو في بعض الحالات كنا نحن نطلب ملف اسمه Enable ADB، طبعا مع مراعاة إصدار الجهاز وحمايته. بنفلش الملف فيتم تصحيح USB، وبنرجع لوضعية Reset FRB ADB. في عندك Remove Samsung Account. Remove Samsung Account هو تخطي حساب سامسونج. في عندي وضعية Reboot to Normal Mode اللي هي إعادة تشغيل إلى الوضع الطبيعي. Reboot to Download Mode اللي هي الدخول إلى وضعية التفليش، أو نحن بنسميها وضعية التخدير. نحن حتى نفلش الجهاز لازم ندخل لوضعية اسمها وضعية الداونلودينج. Reboot to Recovery Mode اللي هي الدخول إلى وضعية الريكفري في حال إذا حضرتك بدك تعمل وايب داتا أو وايب كاش أو أي شيء آخر ضمن وضعية الريكفري. Fix Flash Error تشبه خانة Red BIT يلي موجودة في Z3X. أحيانا تظهر علامة تعجب أو بتظهر مشكلة An Error لما بتفلش، فبهي الطريقة
حضرتك بتحل المشكلة بدون ما ترجع تفلش مرة تانية. Erase FRB Lock 1. حضرتك بتلاحظ إن بهالوضعية نحن تخطينا حساب جوجل ولكن لجهاز أو 2. في عنا Erase FRB Lock 2 فبتكون لمجموعة أجهزة. هاي العملية بتشبه بالزد 3X اسمها Reset FRB React TX. ندخل لوضعية الداونلودينج وبعدين نختار الأمر حسب نوع الجهاز فيقوم بعملية تخطي حساب جوجل. حلب تك ويز تخطي FRB ولكن بطريقة حلب تك. Active Language No Root. الجهاز إذا كان ما فيه لغة عربية أو ما فيه لغة فرنسية أو تركية حضرتك ممكن أنت عن طريق هذا الأمر أنك أنت تفعل اللغة العربية بدون تفليش. فقط لازم يكون الجهاز بوضعية تصحيح USB اللي هي وضعية ADB. بنوصل نحن الجهاز بعد ما نكون نحن فعلنا تصحيح USB فبيعطيك السماح على الموبايل فبتضغط موافق سماح لهذا الجهاز وبتضغط ستارت. قبل ما تضغط ستارت بتلاقي مكتوب بأسفل الأداة Device Connected فبيعطيك لون أخضر. بالوصف أيضا موجود فيديو نحن شارحين فيه طريقة تعريب الجهاز عن طريق أداة حلب تك. Add Arabic الإصدار 6 فاصلة كذا 7 فاصلة كذا 8 فاصلة كذا ممكن حضرتك تضيف لغة عربية والجهاز ما هو مروت. Enable all language هون لازم يكون الجهاز مروت. حضرتك ممكن انت تضيف كل اللغات ولكن هون لازم يكون الجهاز مروت. Reset Lock Root أول شيء يجب أن يكون جهاز مروت. بالأجهزة القديمة يمكن يطلب منك انك انت تروت الجهاز فكنا نحن نختار ملف اسمه Engroot للجهاز. بعد ما نتأكد من إصداره وحمايته راح تفلش الجهاز ويتروت. بعدين فبنرجع لريست لوك فنقوم بعملية فك الحماية. ريست لوك حلب تك ديفايس مسح القفل أيضا بطريقة حلب تك. حضراتكم لازم تعرفوا أنه مو دائما كل الأوامر بتشتغل معك بشكل سليم 100%. يعني نحن ممكن فعلا نحن نستفيد منها ولكن ممكن ما يشتغل معنا. فإذا نحن البرنامج عنا هاد أو الأداة اللي نحن عم نشتغل عليها حلب تك هي يعني خلينا نقول من 60 ل 70 ل 80% نحن نشتغل عليها بالإضافة لأدوات تانية. Remove Security Notice No Root لإزالة إشعارات الأمان بعد عمل الروت. Enable Mobile Data Icon No Root. بعد السوفت وير لأجهزة سامسونج في برامج أساسية غير موجودة أو غير مفعلة. هذا الخيار ليفعل البرامج. Delete Security Notice Root هي إزالة إشعارات الأمان ولكن الجهاز مروت. Run Surface Root هذا الأمر لتفعيل الرموز يلي ما عادت تظهر بعد عملية الروت مثل نجمة مربع 0 نجمة مربع اللي هو التست أو نجمة مربع 0 نجمة مربع لإظهار الإيمي. بوضعية النورمال مود نحن في عنا Read Information اللي هي قراءة معلومات الهاتف وفي عنا الكول تو 111. هاي العملية كنا سابقا نستخدمها بحالات ال FRB بالإصدارات القديمة اللي هي كانت الإصدار 5 و6. Reboot to Download Mode الدخول إلى وضعية التفريش. وفي عنا Factory Reset يلي هي عملية ضبط المصنع. Screen Lock قفل الشاشة بتضغط حضرتك على Remove Lock تختار ملف فك القفل وبعدين بتضغط على Remove Lock Screen by ADB. ممكن تختار الخيار الأول إذا ما زبط نحن بنجرب بالخيار الثاني وبنضغط Start. القائمة الثانية اللي هي قائمة RMM. قائمة ال RMM نحن عن طريقة نستخدم هاي الأجهزة. أول شيء بنضغط على Top RMM. طبعا هون الجهاز بيكون مروت بنفلش تفليشة كومبينيشن. بعدين بنروت الجهاز ببرنامج الاي روت وبنحدد موديل الهاتف وبنضغط على ستارت. الحالة اللي بعدها رقم 2 ريموف RMM اللي بتدعم مجموعة أجهزة و3 ريموف RMM كمان بتدعم مجموعة أجهزة. يعني حضرتك بدك تجرب خطوة خطوة. إذا ما زبطت هاي بتجرب الثانية هيك لحتى توصل للسادسة وإن شاء الله يمشي الحال. النيتورك نختار ملف مودم الخاص بالجهاز. أول شيء نحن بنروح على قائمة المين ونضغط على ريد انفو نعرف شو هي معلومات الهاتف الموجودة بالجهاز. نعرف أول شيء شو هي معلومات الهاتف، ناخذ رقم الإصدار والحماية، بعدين بنروح على المودم فايل
نختار الملف بعدين نضغط ستارت فيقوم بعملية إصلاح الإيمي بدون تفليش. القائمة اللي بعدها قائمة هواوي. في عندك فاست بوت مود، في عندك النورمال مود، في عندك تيست بوينت. الفاست بوت مود أول شغلة حضرتك بدك تدخل على وضعية الفاست بوت مود، فكل ما هنالك حضرتك تضغط أسفل الصوت مع الباور فممكن يدخل معك على الفاست بوت مود. في حال إذا ما دخل الجهاز بالتفقيد تضغط على خفض الصوت بتوصل الجهاز على اليو اس بي فبيدخل معك على وضعية الفاست بوت. ريد انفو قراءة معلومات الهاتف. ريلوك بوت لودر إعادة قفل البوت لودر للهواوي. FRB فاست بوت حذف حساب جوجل بوضعية الفاست بوت ولكن للأجهزة قديمة نوعا ما. تشيك بوت لودر ستيت معرفة حالة البوت لودر إذا كان مقفل أو مفتوح طبعا عن طريق وضعية الفاست بوت. FRB فاست بوت انلوكيد بوت لودر فك حساب جوجل إذا كان البوت لودر مفتوح بكل بساطة. ريبوت فاست بوت نون ADB الخروج من وضعية الفاست بوت إلى الوضع الطبيعي في حال إذا كان مصحح أو غير مصحح. انلوك بوت لودر لما حضرتك بتعمل روت لازم تفتح البوت لودر، ولحتى تحسن تفتح البوت لودر لازم تحط كود للجهاز. نستورد عادة الكودات من حلبتك ولكل كود سعر. ريد انفو بيلد نمبر في وضعية الفاست بوت تحسن حضرتك تعرف إصدار النطاق والإيمي والسيريال نمبر. ريست FRB باي كود في حال كان الجهاز حديث وفشلت بحذف حساب جوجل بإمكانك الفك عن طريق أكواد لسيرفرات خاصة ومنها حلبتك. أما القسم اللي هون عندي أندرويد 8 أو أندرويد 9 طبعا هذا خاص بالروت. في حال إذا حضرتك بدك تروت فبتضغط على رايت روت وتختار ملف الروت الخاص بجهاز الهواوي مع مراعاة معرفة إصدار الجهاز وبتضغط ستارت فتبدأ عملية الترويت. بنروح إلى قائمة نورمال مود ADB مود. تشغيل الجهاز بالوضع الطبيعي ولكن يجب أن يكون مفعل USB مفعل تصحيح USB. ريد انفو هي قراءة معلومات الجهاز. في عندك ريست FRB ADB حذف حساب جوجل بيكون مفعل تصحيح USB. مثل ما حكينا ريبوت تو نورمال مود تشغيل الجهاز بالوضع الطبيعي. ريبوت تو فاست بوت مود تشغيل الجهاز بوضعية الفاست بوت. ريبوت تو ريكفري مود إعادة تشغيل الجهاز بوضعية الريكفري. وفي عندك موف ديمو نو روت لإزالة وضع ديمو اللي هو نحن نقول عليه نسخة تسجيل. أحيانا في أجهزة هواوي هاي الأجهزة ما فيها تطبيقات فبهالحالة ممكن حضرتك تلغي وضعية الديمو ويشتغل الجهاز بشكل طبيعي. باتش روت اندرويد طبعا هاي العملية تابعة لحالة الروت. اكتف لانجويج نو روت نفس الحالة اللي حكيناها بسامسونج ممكن حضرتك تضيف اللغة العربية بدون روت. enable all language root بتضيف حضرتك بتفعل حضرتك كل اللغات ولكن يجب أن يكون الجهاز مروت. MTB مود FRB Active ADB تقوم بتصحيح اليو اس بي فيتم إضافة الجهاز. Reset FRB سيتم حذف الحساب. نجي لوضعية التيست بوينت. وضعية التيست بوينت أو وضعية ال ADL بعد ما تكون حاطط جهاز حضرتك بوضعية التيست بوينت أو وضعية ال ADL نقوم باختيار الجهاز المدعوم فنضع الجهاز بوضعية التيست بوينت. نختار المعالج رقم المعالج نختار رقم المعالج بعد تعريف البورت الخاص فيه ثم أضغط Reset FRB ثم Start فتبدأ عملية حذف حساب جوجل. رح نكتفي حاليا بهاي القائمتين يلي حكينا عليهم. إن شاء الله بالفيديو القادم رح نشرح باقي القوائم. كان معكم أخوكم سامي القلعجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.